عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة رعايتي لطفلتي من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو شوربة بالبشاميل والخضار مع نكهة الدجاج. كما كتشوفوا معايا هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج بالنسبة للشوربة. اول حاجة كنحتاجو بالنسبة للبشاميل كنحتاجو معلقة ديال الطحين الابيض، كنحتاجو معاهم الزبدة ونص كاس ديال الحليب. اما بالنسبه للخضار فكنحتاجوا البصل اللي غادي نشحروها مع هاد المكونات ديال البشاميل، كذلك غير بصله صغيره. بالنسبه للبطاطا هنا خديت جوج حبات صغار، تقدروا ديروا حبه كبيره. الجزر كذلك درت جوج حبات صغار، تقدروا ديروا وحده كبيره. بالنسبه للبطاطا درت وحده صغيره بزاف. وكذلك رافقت معهم القرع العسلي اي القرعه الحلوه. ما كثرتش هنا بطاطا حلوه لان كتجي في الشوربه مذاق ديالها حلو بزاف، والجزر عندي حلو والقرعه كذلك حلوه، فانا خديت غير بطاطا صغيره باش ما يجينيش الشوربه حلوه بزاف. واما بالنسبه للحم انا هنا خديت هاد الطرف هذا ديال الدجاج، تقدروا تاخذوا اي طرف من الدجاج كيف ما كان او لا تعوضوه باللحم. المهم لابد ما يكون عندنا الدجاج او لا اللحم، يعني باش كيكون هنايا بالنسبه للاطفال ديالنا كيكون وجبه متكامله، وجبه غذائيه متكامله. من تقدروا قبل ما تعطيوهم الشوربه تعطيوهم الفواكه، يعني عطيوهم الديسير، وهنايا عاد نعطيهم الخضار اللي فيها كذلك النشا والدجاج والخضر. يعني بالنسبه للبطاطا فهي من النشويات، يعني بهكا كتكوني كملتي الوجبه ديالو خلال النهار. وفي الفطور ضروري كما كنقول لكم تعطيوهم البيض، الحليب، مشتقات ديال الحليب، يعني باش كيكون يوم ديال الطفل ديالك واخد جميع المكونات الغذائيه، واخد منها جميع الفيتامينات والكالسيوم الى اخره. ندوزو دابا للطريقه ديال التحضير. من بعد ما كطيب لينا الشوربه كناخذوا اللحم كنفرتوه وكنطحنوه مع الخضره كامله وكيولي الطبق الشوربه ديالنا جاهزه بهذا الشكل هذا. بالنسبه للاطفال اللي عندهم نزله البرد فالشوربه كتساعدهم بزاف على الشفاء. اللي بغات تعرف تفاصيل اكثر كيفاش تعالج الطفل ديالها بدون دواء بدون طبيب، غادي نخلي لكم الفيديو في اسفل، غنخلي لكم الفيديو اسفل صندوق الوصف. غتدخلوا غتستافدوا بزاف. بطبيعه الحال النصائح كامله اللي حطاها باستشاره الطبيب ماشي من راسي، وغادي تستافدوا بزاف. الاطفال ديالكم غادي تعالج ان شاء الله من نزله البرد. بالنسبه للامهات اللي دخلوا جداد كنتمنى انكم ديروا اشتراك للقناه وتفعلوا الجرس الكل باش يوصلكم جميع الفيديوهات الجديده ان شاء الله، وتستافدوا معنا في القناه. وما تنساوش اللايكات لجميع الامهات، ديروا لايك للقناه وشكرا لكم.